السلام عليكم. اذا اليوم غادي نخدموا ان شاء الله الانشاء ديال هذا الامتحان ديال 2016. Donc aujourd'hui, on va travailler l'expression écrite de cet examen régional de 2016, l'Académie de Marrakech-Safi. J'ai déjà travaillé avec certains élèves les questions de langue et de compréhension. Aujourd'hui, je vais m'intéresser spécifiquement à l'expression écrite. اليوم غادي نهتم بالخصوص بالإنشاء. نذكركم بأن بالنسبة للأسئلة ديال الفهم اللي هي على 10 نقاط فيها أسئلة اللي مسبقا تعرفوها بأنها في يدكم. عندكم السؤال الأول سؤال كلاسيكي، السؤال الثاني سؤال كلاسيكي، سون دي كيسيون كلاسيك، يعني أسئلة كتعاود. بالنسبة لا سيتوياسيون السؤال بسيط جدا. هنا السؤال الأول الكاتب والعنوان الكتاب إلى آخره، donc le nom de l'auteur, le titre de l'œuvre, le genre, etc. Ce sont des questions qui se répètent. بالنسبة لا سيتوياسيون خصك تكون عندك في بالك المراحل الاساسيه ديال الكتاب وهي بسيطه عموما. ودابا مؤخرا لا سيتوياسيون معلومه مهمه راه كنقولها ونعاودها. on vous donne des réponses des propositions de réponses كيعطيكم اقتراحات وانتم كتختاروا الجواب المناسب. يعني رجعات سهله بزاف في الأعوام الأخيرة. بالنسبة للأسئلة الأخيرة ديال الفهم pour les dernières questions de la compréhension, nous avons 2 questions, un point sur chaque question. Et ce sont des questions ouvertes. هادو أسئلة سؤال مفتوح، يعني سؤال جاوب عليه كيف ما بغيتي، المهم تقول لنا علاش بواحد اللغة اللي تكون ما بيهاش. هادشي اللي مطلوب من التلميذ. Ce sont des questions qui ne posent pas vraiment de problème. بالتالي لاحظوا عندك السؤال الأول والسؤال الثاني ها 2 نقاط، السؤال الأخير وما قبل الأخير ها 4 نقاط. هادو مضمونين ديالكم. تما باقي اللي متعلق باللغه وبتفاصيل ديال النحو، هادوك بقات واحد 6 النقاط، يعني دروس عادي كتقراوها في القسم، واحد اسئله متعلقه بالنص بشي تفاصيل. يعني بالتالي لاحظوا الانشاء عليه 10 نقاط. ليكسبريسيون اكريت سي سور 10 بوين. الا مشيتي حتى ما خديتيهاش بعين الاعتبار، اغلبيه التلاميذ كيخدموا الموحدات وكيهملوا هذا الانشاء باش تخدموا مزيان كيخصك مجموعه د الكلمات، خصك الفوكابولير يكون حاضر في بالك، وخاصك ما امكن يكون عندك الروابط المنطقيه باش يعطي واحد الهيكل للانشاء. غنخدم معكم دابا، غنكتب معكم نجاوب على هذا الانشاء هذا ونحاول نشرح كيفاش غادي نخدم باش تحاولوا تستافدوا منه. Donc je vais rédiger l'expression écrite et je vais vous expliquer à chaque fois comment je procède pour que vous puissiez avoir une idée sur la façon de procéder. Donc c'est un modèle. J'ai déjà travaillé avec vous des expressions écrites et c'est la même logique. Je vais adopter la même logique que j'adopte en classe généralement. بالنسبة للسوجي راهم ما كيحاولوش يدير لك شي فخ باش انت ما تجاوبش مزيان. لا، السوجي عموما في المتناول. المطلوب منك هو انك تحاول تريديجي. ce qu'on vous demande c'est de rédiger en ayant une certaine structure logique. يكون عندك واحد البنيه منطقيه، ماشي لا بدا يكون ديك البلان ديالكتيك، البلان اناليتيك ولا البلان تيماتيك، ماشي لا بدا واحد البلان معين. كاين شي اساتذه اللي كيركزوا على هذا الشيء بزاف. دي مساله نتوما ما عندكمش ما مطالبينش بها. علاش؟ شوفوا لا كونسيني شنو مطلوب منكم. قال لك ريديجي اون اون فانتين راه ماشي هي 20 يعني كداو 20 سطر، يعني ممكن تفوت 20 توصل حتى 28 29. هنا 20 واحد العدد اللي مقارب ل 20، ولكن منطقيا التلميذ الافكار اللي عنده كتبها. ما تقولش مع راسك راه عندي 20 سطر ولا 30 سطر، حيت اللي غيصح لك الا شاف بان الانشاء افكار منظمه مزيان وانشاء مقاد مزيان، الا كان عندك 30 سطر راه ما غايقولكش راك درتي جريمه. بالتالي خذ راحتك. هنا قال لك rédiger en une vingtaine de lignes un texte où vous exposerez votre point de vue que vous appuierez au moyen d'arguments et d'exemples convenables. L'expression écrite ديالك يكون فيها des arguments أدلة حجج. قال لك toute personne ayant lu ce roman، أي شخص قرأ هذه الرواية هذه غادي يفهم comprendra mieux، غيفهم أكثر ولا أحسن المعاناة la souffrance d'un condamné à mort، غيفهم المعاناة ديال واحد المحكوم عليه بالإعدام. وبالتالي هذا الشخص هذا elle s'opposera، cette personne s'opposera، هذا الشخص غادي يعارض من الآن فصاعدا، غيعارض دوغينافون دو توت سي فورس، غيعارض بالقوه ديالو كلها بكل القوه ديالو الحكم بالاعدام. شنو هو الراي ديالك؟ قال لك هذه الفكره هذه قالوها واحد المجموعه ديال التلاميذ في ان اكسبوزي. دونك دي زيليف اون افيرمي سيت ايدي لا دون ان اكسبوزي. واش انت متفق مع هذه الفكره هذه ولا ما متفقش؟ يعني واش انت متفق على ان الا قرينا لو ديرني جور دان كونداني غادي نكونوا معارضين
الحكم بالاعدام او لا. يعني الموضوع ما صعيبش، كيكفي على انك تستحضر المعلومات اللي عندك على لو ديرني جور دان كونداني وتحاول تصيغ ديك المعلومات في واحد البنيه منطقيه. اذا نبداو بالانتروداكسيون. Actuellement, plusieurs pays ont abrogé la peine de mort et d'autres sont sur le point de le faire. Donc, on a la première phrase. Actuellement, plusieurs pays ont abrogé la peine de mort et d'autres sont sur le point de le faire. 2 siècles plus tôt, Victor Hugo a écrit Le dernier jour d'un condamné. Le titre des œuvres, on les souligne. Donc Victor Hugo a écrit Le dernier jour d'un condamné pour montrer aux gens le caractère inhumain de la peine capitale et pour insister sur la nécessité d'abolir ce châtiment. Or, la question qui se pose est la suivante. Est-ce que toute personne qui a lu ce roman va nécessairement s'opposer de toutes ses forces à la peine de mort. نعاود نقرا المقدمه اللي حاولت نكتب. دونك هنا اكطويلمون هذا بالنسبه علاش درت هنا هاد الجمله هذه الاولى باش الموضوع ما ندخلش مباشره نهضر فيه. كنبدا بحال كنبدا من العام للخاص. هنا في الانتروداكسيون عموما هو هذا انك الموضوع ديالك كتحط الموضوع كتشرحه شي شويه وكتطرح سؤال. ديك السؤال ممكن انك تاخذه من السوجي براسو هو اللي كيصلح كسؤال. اذا هنا بديت انا باكطويلمون باش نبدا من شنو هو السياق العام. هو هذه الحقبه التاريخيه ديالنا اللي بزاف ديال الدول بليزيور بيي اون ابروجي. في هذه الحقبه هذه بزاف الدول اون ابروجي لا بين دو مور. شنو هي ابدا اكطويلمون؟ قلنا راكم عارفين هذا الرابط المنطقيه. اكطويلمون بحال دو نو جور او لا ا ليبوك اكطويل او لا اaujourd'hui الى اخره. راني درت تما الماجيسكول حيت كنبداو بهم. واخا اذا عندنا تما ابروجي. اشنا هي ابروجي؟ راه شفتيها في سميتو في لو ديرني جور دان كونداني. ابروجي هي ابولير. ابولير يعني الغاء شي حكم، الغاء شي قانون، الغاء حكم او لا قانون. دونك بليزيور بيي اون ابروجي لا بين دو مور. بزاف ديال الدول لغات الحكم ديال الاعدام. و دوطخ يعني بدول اخرى سون سور لو بوين هي على وشك الغاء دو لو فير. يعني انا تاهي على وشك الغاء هذا الحكم الاعدام. 2 سيكل بلوتو، 2 القرون من قبل. بلوتو يعني قبل من هذا العصر ديالنا، من هذه الحقبه ديالنا، يعني في القرن التاسع عشر. 2 سيكل بلوتو هنا في القرن 21 يعني 2 قرون. فيكتور هوغو a écrit Le dernier jour d'un condamné. لاش كتبوا؟ Il a écrit le dernier jour d'un condamné pour montrer aux gens le caractère inhumain de la peine capitale. كتب le dernier jour d'un condamné باش يبين باش يبين للناس le caractère inhumain، طابع لا إنساني. هذا le caractère inhumain، طابع لا إنساني ديال يعني الطابع اللا انساني ديال الحكم الاعدام. لا بين دو مور نقدروا نقولوا لا بين دو مور، نقدروا نقولوا حتى لا بين كابيتال او لا كونداناسيون ا مور. يعني هادو عبارات راه معروفين في لو ديرني جور دان كونداني. علاش كتبوا باش يبين للناس الطابع اللا انساني ديال الحكم الاعدام اي بور انسيستي وباش ياكد علاش سور لا نيسيسيتي دابولير سو شاتيمون، على ضروره بور انسيستي باش ياكد على ضروره لا نيسيسيتي دابولير، ضروره الغاء. ابولير شفنا هنا هي دي abolir بحال abroger abolir ce châtiment. châtiment هو عقوبة
une punition un châtiment. هنا كنقصدو الحكم بالاعدام une punition. الله يخليكم اللي كيتبع هذا دابا الفيديو خصو ما يتبعوش في الهواء، خصو يتبعوه هو كيكتب معايا. يعني هادشي خصو يدير بوز ويبدا يكتب. بالنسبه للكلمات العبارات اللي ما عرفاش تما يكتبها حتى هي في كارني ولا في دفتر باش داكشي ما يدوزش في الهواء. اللغه هذا هو اللغه انني كلمه بكلمه. الروح ديال الانشاء هما الكلمات، الروح ديال الانشاء هو الفك. دونك لا بد بنادم الكلمات راه يعتبرها بانها هي الحجر الاساس ديال اللغه. وهنا عندنا فرصه باش نشوفوا كلمات مهمه غتنفعكم. عندنا هنا اكطويلمون باش نحطوا راسنا في السياق التاريخي ديال دابا. دو سيكل بلوتو ممكن نعتبرها هي ديال ان انديكاتور دو طون، واحد جوج قرون من قبل. فيكتور هوغو ا ايكري لو ديرني جوردان كوني قريناها. اذا هنا بغى باش ياكد ولكن دابا هو بغى كتب هذا فيكتور هوغو كتب لو ديرني جوردان كونداني باش يلغي الحكم الاعدام. ولكن السؤال اللي كيطرح راسو لا كيسيون كي سو بوز اي لا سويفونت هو كالتالي: اسكو توت بيرسون كي ا لو سو رومان ولا كي فا لير سو رومان، اي شخص قرا هذه الروايه هذه فا نيسيسيرمون بالضروره نيسيسيرمون بالفرنسيه بحال نقولوا فورسيمون، يعني بالضروره. لا بدا زعما اي واحد قرا هاد الروايه هذه غادي توت بيرسون va nécessairement s'opposer، غادي يعارض بالضروره بكل القوى ديالو دو توت سي فورس. هذا ماخذ من السوجي، راه ماشي ديالي الجمله. لا سوبوزي على بين دو مور. واش لا بدا اي واحد غادي يعارض. شوفوا كيفاش جبنا السوجي حطيناه باش يجينا داك شي واحد التسلسل منطقي. هنا كي قلت لكم نتوما ما مطالبينش بديك الشكل، ديك الصرامه الكبيره اللي كاينه في المنهجيه. مطالبين ان يكون عندكم واحد التسلسل منطقي، يكون لانتروداكسيون، تكون لا كونكلوزيون، يكون العرض، يكون ديفلوبمون. هنا الديفلوبمون انا غادي نحاول ندير فيه جوج ديال لي باراغراف باش غادي نتبع. غنحاول ناخذ بحال الشكل ديال لو بلون دياليكتيك، ولكن ماشي بديك الصرامه ديال لو بلون دياليكتيك. يعني غنمشي مع هذيك القضيه نقول واخا بصح حنا كنتقاسموا مع كنحسوا بالمعاناه ديال لو كونداني، وبالتالي كنحسوا بان الحكم الاعدام قاسي جدا. وفي الباراغراف اللي مورا نقول ولكن هذا الحكم بالاعدام راه كيتطبق باش يكون عقوبه ويكون مثال للناس ولا المجرمين اللي يقدروا انهم يخلوا بالنظام المجتمع. واخا نبداو بالباراغراف الاول غنكتب بعدا ومن بعد غنشرحوا. اون ايفي لو كونداني، جميل لو ان اللي كيتبع يحاول يكتب هذا الشيء اللي كنكتب انا، يكتب باش يمشي معايا دقه بدقه. اون ايفي لو كونداني ا مور éprouve une souffrance atroce dans son cachot en attendant la réponse du tribunal à son pourvoi en cassation. واخا هنا اون ايفي بالفعل انا غنقول في الباراغراف الاول غنأكد على شي حاجه، غنمشي في الاتجاه ديال السوجي. هي بصح حنا غنتاثروا يعني بديك المعاناه ديالو. اون ايفي هادي اون ايفي بالتاكيد غنأكد على شي حاجه، غنقول بصح. اون ايفي بالفرنسيه عباره اخرى هي افكتيفمون. راه بزاف التلاميذ عارفين هذه العباره هذه باش كنأكد سبحان الله كاين شي واحد اللي كينسى ولا ما كيراجعش. افكتيفمون هي اون ايفي. شو واحد المساله ديما ملي كنبدا بديك الرابط المنطقي كندير موراه فيرغول، نفس الشيء حتى هنا فيرغول. شوفوا هنا اون ايفي فيرغول. لو كونداني ا مور ايبروف، لو كونداني المحكوم عليه بالاعدام كيحس ايبروف. لو فيرب ايبروفي هي ايبروفي هي سنتير او لا ressentir، يعني يحس ولا يشعر بشي حاجه. لو كونداني ا مور éprouve كيحس بواحد المعاناه رهيبه، اون سوفرونس اتروس. اتروس هي رهيب. دون سون كاشو، كاشو الزنزانه ديالو، دون سون كاشو دون سا بريزون اون اتوندون لا ريبونس. دابا المحكوم عليه كيعرفين نتوما في القصه ديال لو ديرني جوردان كونداني، دابا راه كان في بيساتر كينتظر الجواب حيت دار واحد الطلب باش الحكم باش يلغيو له الحكم الاعدام، ويكون على الاقل يكون عنده الحكم بالمؤبد، السجن بالمؤبد باش ما يموتش. في انتظار داك الشيء دونك اون اتوندون لا ريبونس دو تريبيونال كان كيعاني معاناه رهيبه ومعاناه نفسيه طبعا. اتوندون لا ريبونس دو تريبيونال ا سون بورفوا ان كاساسيون. بورفوا ان كاساسيون هو الطلب ديال باش كاسي بحال كاسي ديال الاستئناف باش يتهرس داك الحكم ويكون في عوض لا بين دو مور، في عوض لا بين دو مور اللي هو الحكم الاعدام
تكون هذا عندنا لا بين دو مور هي لا بين كابيتال يعني الحكم بالاعدام عاود هذا تكون لا بريزون ا بيربيتويتي او لا بريزون ا في يعني السجن مدى الحياه لا بريزون ا بيربيتويتي المؤبد. نكملوا ainsi l'attente est en soi une torture morale insupportable qui s'ajoute à la captivité. نشرح هذه الجمله نمشي بجمله بجمله. بالتالي دونك قلنا هنا اون افي كدنا على شي حاجه ان بصح هو راه كيعاني نفسيا كيعاني ماهيش كيعاني من الانتظار ديال الجواب ديال الجواب ديال المحكمه على الطلب ديالو. التريبيونال هو المحكمه التريبيونال المحكمه سون بوفون كاساسيون هو ديك الطلب اللي دار. قلنا بالتالي انسي بالتالي هذه مهمه بزاف انسي ها هي هذه انسي فيرغول انسي بحال باغ كونسيكون بالتالي واخا هادشي راه بزاف التلاميذ عارفينه في القسم ولكن انا كنعاود نركز عليه هنا باش الا نساه شي واحد ولا سبحان الله. دونك انسي لاتونت ايت ان سوا اون تورتور مورال الانتظار في حد ذاته اون سوا عباره جميله جدا اون سوا يعني في حد ذاته. الانتظار دابا هو كينتظر الجواب ديال المحكمه وهذا الانتظار له راه في حد ذاته راه هو واحد لا تورتور مورال. تورتور هي عذاب تورتور لا تورتور نقولوا في الفرنسي بحال لا تورمونت العذاب. une torture morale insupportable لا تطاق واحد العذاب لا يطاق qui s'ajoute à la captivité اللي كيتزاد على الأسر لا كابتيفيتي أنه أسير مسجون. الكمالة d'ailleurs le condamné précise باش نأكدوا على الفكرة هذه précise au chapitre 15 هذا اكس في هي 15 دونك باش ناكدوا نوضحوا هذه المساله هذه ديال ان الانتظار في حد ذاته راه عذاب. اش كان كيقول لنا في لو شابيتر 15 لو كونداني. شوفوا باش بديت هذه الجمله هذه دايوغ وبالمناسبه باش كنأكد على شي فكره اللي عندها علاقه قويه مع هذه الفكره هذه. بالمناسبه لو كونداني كو ندير لي غيمي غندير لي غيمي حيت لا سيتاسيون غناخذها بحال هذه سيتاسيون ماشي دقيقه بالضبط ولكن هي الجمله اللي قالت تقريبا في لو كوتو de la guillotine met 6 semaines à tomber. علاش هاد الجمله هذه كاينه في شابيتر 15 هذه لو كوتو دو لا غيوتين مي 6 سيمين ا طومبي كيقول بانه هو في انتظار الحكم بالاعدام 6 الاسابيع هو في السجن. وفي الشابيتر 21 في الشابيتر عاد جاه هذاك الرساله الجواب ديال بانه ذاك النهار بنهارو غيتنفذ الحكم بان ترفض الطلب ديالو. وفي ديك النهار فاش ترفض في الصباح بكري ديك مع الربعه د العشيه مع الربعه د العشيه 4 غادي يطبق فيه غيتنفذ الحكم بالاعدام. وقال لك داك الانتظار كامل اللي كان كينتظر في السجن بحال لو كوتو دو لا غيوتين ديك الشفره ديال المقصله لا غيوتين بحال كتاخذ 6 الاسابيع وهي كطيح هو كيشوف فيها كطيح يعني بحال كيموت لحظه بلحظه يعني هذه الدرجه المعاناه ديالو. لو كونداني بريسيس au chapitre 15 que le couteau de la guillotine met 6 semaines à tomber. علاش vu que durant cet intervalle de temps il est obsédé par l'idée de sa mort. قال لك بان في ديك الفتره كامل ديك 6 الاسابيع اللي دوزها في السجن تقريبا 6 الاسابيع كان مهووس اوبسيدي بالفكره ديال الموت اوبسيدي. غنكتب لكم وشوفوا هنا العبارات اللي عندنا قال لك في هذه الفتره هذه فيو كو بدا فيو كو هي باسكو او لا ايتون دوني كو هي ولا كار هي لان
حيت durant cet intervalle de temps خلال هاد الفتره الزمنيه هاد الحقبه الزمنيه انترفال راكم كتعرفوها في الرياضيات ولا في الفيزيك انترفال مجال ولكن هنا بالنسبه للفرنسيه في اللغه العاديه في لو فرونسي كورون انترفال ça veut dire une période de temps ou une phase temporelle un intervalle un intervalle de temps et une période de temps فترة زمنية فترة زمنية واخا il est obsédé هي مهووس obsédé فرنسية كنقولوا hanté كلمة أخرى hanté par quelque chose obsédé par quelque chose هي مهووس بشي حاجة بشي فكرة ولا بشي مهووس الهوس l'obsession ولا la hantise. Donc il est obsédé par l'idée de sa mort بالفكره اللي الموت ديالو عليها العذاب راه عذاب نفسي في ديك الفتره كامله بحال كيموت لحظه بلحظه. اذا غادي هذه الفكره هذه باش نعبروا عليها نقولوا نزيدوا نشرحوا هذه المساله هذه باش نبسطوها. الرابط المنطقي اللي نخدموه هنا هو autrement dit le lecteur sent que le narrateur meurt à chaque instant avant son exécution à la place de grève. يعني ان autrement dit بعبارة أخرى غنشرح ديك الفكرة ديال أنه كيموت لحظة بلحظة. autrement dit هي autrement dit autrement dit هي بمعنى آخر أو لا en d'autres termes بعبارات أخرى. Autrement dit, le lecteur sent que le narrateur meurt كيحس بأن le narrateur كيموت à chaque instant في كل لحظة avant son exécution à la place de grève. Et cela ne peut que susciter en nous une immense compassion envers lui. جميل. إذن هنا غنشرحوا الفكرة. قلنا le lecteur sent que le narrateur meurt à chaque instant. بعبارة أخرى أن القارئ كيحس بأن هذاك السارد هذاك اللي كيعاود القصة لو ناراتور لو كونداني أمور كيموت في كل لحظة قبل ليكزيكسيون ديالو قبل تنفيذ الحكم ليكزيكسيون تنفيذ الحكم على بلاص دو غريف. لا بلاص دو غريف هي ديك الساحة فين كاينة المقصلة في باريس. Et cela ne peut que susciter en nous وهذا الشيء كونه أنه كيموت لحظة بلحظة ما يقدر إلا يسوسيتي هي يبروفوكي en nous هي susciter كنقولوا susciter un sentiment يخلق واحد احساس في الداخل ديالنا. susciter un sentiment خلق احساس اولا provoquer un sentiment كيخلق فينا واحد الاحساس susciter en nous une immense احساس ديالاش ديال واحد لا compassion immense. compassion هي شفقه compassion بحال لا compassion بحال لا pitié. la compassion الرحمه الشفقه la pitié. donc une immense كبيره بزاف. دونك susciter en nous une immense compassion envers lui. علاش؟ حيت هو كيعاني لحظه بلحظه كيموت لحظه بلحظه يعني عنده الموت الاخير ديالو ومازال كيموت. دونك هنا مشينا في الاتجاه ديال ان بصح اللي قرا الكتاب كيحس بان المعاناه كبيره بزاف. chaque lecteur qui a lu le dernier jour d'un condamné sent à quel point il souffre et il ne peut qu'être contre la peine de mort. غندوزو نشوف اتجاه اخر بالنسبه لو بوين الثاني. نقولوا cependant إلا أن غير أن ولكن هذه cependant عبارة مهمة بزاف في الإنشاءات لأن كدوز بحال واحد النوع ديال الاستدراك تقول لي كاين هذا الشيء ولكن كاينه حاجة أخرى. cependant هي بالعربية ولكن غير أن إلى آخره. اللي عندهم عن الإنجليزية راه هي في الإنجليزية however. cependant بحال مي او لا toutefois او لا
néanmoins واخا ديما ما ننساوش ان بهذه الروابط المنطقيه كتبدا في الاول موراها مباشره فيرغول. اوكي. Cependant, il ne faut pas oublier que le fonctionnement de la justice reste logique. Deux points d'explication. ما خصناش ننساو لا يجب ان ننسى il ne faut pas oublier que le fonctionnement ان اشتغال العداله كيبقى منطقي. reste يبقى logique. fonctionnement اشتغال. شنو هذا المنطق ديالو؟ Il s'agit de punir tout individu qui commet un crime pour donner l'exemple. يعني شنو هو الاشتغال العدالة؟ أنك كتعاقب أي فرد un individu. لاحظوا واحد المسألة مهمة. un individu. une personne. شخص. individu. فرد. نركز على المسألة ديما كنركز عليها أن une personne ديما féminin في الفرنسية. une personne. واخا أنا راجل كنهضر نقول je suis une personne. un individu ديما masculin في الفرنسية. واخا بنت غتكون كتهضر تقول je suis un individu. فهمنا؟ دونك هادو بيرسون راه كتعاود بزاف في الفرنسية بلا ما يحضر راسو معاها. راه une personne. واخا قلنا شنو الاشتغال العدالة؟ le fonctionnement de la justice. il s'agit de punir. يتعلق الأمر ب. il s'agit de. يتعلق الأمر ب. بالفرنسية عبارة أخرى هي il est question de. هي نفس المعنى ديال يتعلق الأمر ب. نرجعوا. اشتغال العدالة il s'agit de punir tout individu qui commet يقترف qui commet un crime يقترف جريمة. هنا أن العدالة باغية تضرب المثل للناس اخرين اللي كيقوموا بجرائم، بالتالي الاشتغال ديالها منطقي نسبيا. الكمالة. certes quand on condamne un père de famille à la peine de mort virgule بالفعل شوفوا هاد سيرت هادي هاد سيرت كتخدم بزاف في لا كونسيسيون. كاينه سيرت هكا مي. سيرت مي هي صحيح يعني بالتأكيد، ولكن بحال بالتأكيد صحيح من المؤكد أن، ولكن يعني هي ديال التوكيد هذيك سيرت. نكملوا. دونك قلنا certes quand on condamne un père de famille à la peine de mort، بالفعل عندما نحكم على أب يعني رب أسرة نحكم عليه بالحكم بالإعدام، اللي كنحكموا عليه بحكم إعدام، يعني ملي كان هذا شنو كنديروا؟ أن حنا كنحكموا حتى على الأسرة ديالو، بالتالي ما كيبقاش عند الأسرة ديالو واحد الإنسان اللي يعينها. on prive sa famille، ولا نديرو on prive نحرم ses proches الأقارب ديالو de celui qui subvient à leurs besoins. إذا هنا الفكرة عندما نحكم على واحد رب أسرة بأنه بالحكم الإعدام كنحرموا عموما on prive جينيرالمون، يقدر ما يكونش هو بوحدو اللي كيعاون الاسره، ولكن في ديك الفتره التاريخيه حتى حنا هنا في المغرب عموما رب الاسره كيكون هو اللي كيعين الاسره ماديا. وفي ديك الفتره التاريخيه في القرن 19 نفس الشيء كان في فرنسا، ان الراجل هو اللي كيخدم عموما، المراه ماشي نفس الشيء، يعني اللي كيعولها راجلها. المهم هنا عندنا بريفي، لو فيرب بريفي دو هي يحرم من، كتحرم شي واحد من شي حاجه. كنقول مثلا شي ولد دار شي دار قصر في شي خطا في الدار، تيقولوا tu es privé de sortie، انت محروم من الخروج اليوم. يحرم من، واخا كنحرموه عموما، كنحرموا عموما الاقارب ديالو من هذاك اللي يعولهم، اللي كيلبي الحاجيات ديالهم، كي سوبفيان لوغ بوزوان، هي يلبي حاجياتهم. الكماله
قلنا سيرت اياه ملي كنحاكموا على واحد الاب رب اسره بالاعدام، راه حنا عموما كنحرموا الاقارب ديالو ملي كيعينهم. ولكن مي si on prend en compte cet aspect social، شوفوا انا باش مي ولكن إلا خدينا بين الاعتبار prendre en compte بحال الفرنسية prendre en considération، هي الأخذ بعين الاعتبار prendre en considération. دونك سي اون برون اون كونت، الا خدينا من الاعتبار هذا الجانب الاجتماعي ديال ان ملي كنحكموا عليه باعدام، ملي كنقتلوه بحال كنقتلوا الاسره ديالو، ما كنخليولهاش اللي يعولها. دونك سي اون برون اون كونت سيت اسبي سوسيال، les assassins trouveront toujours une excuse pour échapper à la loi. يعني الا خدينا من الاعتبار هذا بعين الاعتبار، اذا اخذنا بعين الاعتبار هذا الجانب الاجتماعي، نقولوا لا ما خصناش نحكموا بالاعدام لان الاسره ديالو مسكينه غتحتاجو، خصنا نخفوا عليه الحكم، بالتالي غنعطيوهم واحد العذر. on va leur donner une excuse يعني عذر. هما غيلقاو عذر، لي اساسان هما القتله المجرمين، غيلقاو ديما عذر باش يهربوا ايشابي على لوا، باش يفروا من القانون، يهربوا من القانون. يقول لك انا زعما راه عندي الاسره ديالي واخا درت داكشي. هذه كفكره زعما. نقدروا نعطيو مثال هنا، نقولوا باغ اكزومبل هنا باش نقولوا ان هذه المساله ديال ان القانون ما يطبقش بصرامه في حق اللي كيقوموا بجرائم، راها فكره اللي ماشي قويه، لان حتى دابا في المجتمعات ولا في الدول اللي لغات الحكم بالاعدام، بزاف الناس المتضررين ديك الضحايا ديال شي مجرم كيحسوا بانهم ما تنصفوش، وبان العداله ديك الحكم المؤبد راه ماشي منصف ليهم. دونك باغ اكزومبل دون لي بيي qui ont aboli هي الغاو، qui ont aboli la peine capitale, la prison à perpétuité، السجن بالمؤبد راه كتبناها، la prison à perpétuité demeure insuffisante face à certains crimes comme le viol ou la pédophilie. هذا امثله. لاحظوا في الاول ان احنا عطينا مثال، قلنا هنا الفكره الاساسيه، الارغيومون الاساسي ديالنا هنا هو ان المعاناه النفسيه ديال لو كونداني. دونك هنا ركزنا على لا سوفرونس اتروس، المعاناه الرهيبه ديالو في لو كاشو ديالو، والانتظار. دونك جوج لي زارغيومون، انه كيعاني وفي ديك الانتظار ديالو كيموت لحظه بلحظه. مزيان. المثال اللي عطينا مثال من الكتاب مباشره هو هذا. اوكي، مثال ديال ان لو كوتو دو لا غيوتين ميسيس مينا طومبي، هذاك سيتاسيون خديناها من الكتاب درناها. واخا هنا المثال القوي اللي ممكن نقولوا ان الدول اللي لغات الحكم بالاعدام كيبقى فيها لا بريزون ا بيربيتويتي، السجن المؤبد كيبقى يظل دومور هي يظل دومور لو فيرب demeurer c'est un verbe. يا rester العربية يظل ولا يبقى، يظل لا يبقى. واخا كيبقى يعني في لا بريزون بيربيتويتي دومور انسوفيزونت، كتبقى غير كافيه فاس امام سيغتان كريم، بعض الجرائم، سيغتان كريم كوم لو فيول بحال الاغتصاب او التحرش الجنسي بالاطفال، لا بيدوفيلي. كتلقى ان مثلا شي متحرش جنسي بالاطفال ولا شي مغتصب اللي حكموا عليه بواحد عدد السنوات ولا ما حكموش عليه بحكم المؤبد وماشي بالاعدام، كيبقى حكم اللي ما كيشفيش الغليل ديال الاسره ديالو. واخا هذاك باش نمشيو في الضد، قلنا اييه بصح هذاك راه كيعاني، ولكن هاد المجرمين هادو الا لطفنا عليهم راه حنا ما كنكونوش منصفين. وبالتالي غندوزو للكونكلوزيون ديالنا. الكونكلوزيون باش تبدا، لاحظوا واحد المثال باش قبل ما ننسى، باغ اكزومبل تا هو رابط منطقي.
كنقولوا par exemple à titre d'exemple on peut donner comme exemple هادو كاملين كعبارات ممكن تدار ممكن تخدم. دونك باش نديروا الكونكلوزيون فينالمون اولا en fin de compte اولا ها هي. دونك هنا finalement c'est pas la conclusion اولا نديروا pour conclure يعني اخيرا لكي نختم اخيرا نتابع واحد المساله مهمه هنا فينالمون نقدروا نديروا حتى enfin ملاصقه اتاشي. اوكي دونك فينالمون بور كونكلور ديما بنادم يكون عنده هاد واحد المجموعه د الروابط في راسو باش جوج ولا ثلاثه باش يبدل وما يكونش نفس ديما ما يكونش عوال على شي حاجه وما ماكدش منها. هادشي خصك تكتبوه بالستيلو في الدفتر ولا تكتبوه في الستيلو في واحد الورقه الروابط المنطقيه وتبقى عاقل عليهم. راه حشومه ان التلميذ هذا الشيء العام كامل هو كيقراه ويجي حتى الامتحان ويكتبوا غلط، يكتبوا اونفان مفرقه ولا يكتب بشي طريقه عجيبه، يعني بلا ما يحضر راسو. فينالمون اخيرا ذاك رابط منطقي مهم بزاف. من خلال هادشي اللي شفنا، من خلال الافكار اللي عرضناها، دابخي لي زيدي كون فيان دابوردي من خلال الافكار اللي تطرقنا لها، كنقولوا فرنسيه هنا العباره زوينه بزاف. ابوردي ان سوجي هي يتطرق لموضوع. اذا دابخي من خلال لي زيدي داخل الافكار، من خلال الافكار اللي طرقنا لها، دابخي لي زيدي كون فيان دابوردي اللي عاد طرقنا لها، اون فيان دابوردي طرقنا لها للتو، غتعبر على الراي ديالك. ديما الراي كنعبروا عليه في الخاتمه. الا عبرت عليه مثلا في الديفلوبمون راه ماشي خطا، غير شنو غادي تقول في الخاتمه، هذا هو الاشكال. يعني الراي حتى كتستعرض الادله ديالك والافكار ديالك في العرض، كديرها في العرض، عاد في الخاتمه كتقبض وكتقول جيستيم كو، جو بونس كو، جو كخوا كو. دونك هنا غنديرو حنا جيستيم كو مثلا، جيستيم كو ها هي. دونك عندنا جيستيم كو هي اظن ان بحال جو كخوا كو، بحال جو بونس كو. هادو صالحين، هادو نفس المعنى تقريبا. اوكي الا بديتي بهم غدير الماجيسكول، ما بديتيش بهم غتخليها مينوسكول. دونك على حساب فين غتجي في الجمله. اذا دابخي لي زيدي كون فيان دابوردي، من خلال الافكار اللي عطرقنا لها، جيستيم كون اوفر هو مؤلف، كتاب تكتب كون اوفر كوم لو ديرنيي جور دان كونداني. كان ديما العناوين اش كنديروا لها؟ كنسطروا عليها عناوين مكتوبه. دونك جيستيم كون اوفر كوم لو ديرنيي جور دان كونداني نو ران سونسيبل، كتجعلنا واعيين بشي حاجه، كنحسوا باهميه شي حاجه. نو ران سونسيبل كنستشعروا شنو كنستشعروا هنا؟ المعاناه والالم ديال الالم الروحي والنفسي ديال ديك المحكوم عليه بالاعدام. نو ران سونسيبل على douleur ou à la souffrance morale, à la douleur morale de tout être qui sera exécuté au nom de la loi. Le dernier jour d'un condamné, le dernier jour d'un condamné, هو ان سي ان رومون اتيز كيدافع على الفكره. الفكره هي ان المحكوم عليه بالاعدام كيعاني معاناه نفسيه رهيبه، والاسره ديالو كتعاني بسبب هذا الحكم بالاعدام. بالتالي خصنا نلغيو الحكم بالاعدام لانه ماشي اخلاقي وماشي انساني. جميل، حنا خصنا نراعيو ديك المعاناه النفسيه اللي كيعانيها. هذاك فكره قويه، ممكن انكم تعبر الا كنت انت متفق مع الفكره، ممكن انك تاخذها بوحدها وتبقى تعبر عليها بالافكار الادله في السوجي، ماشي مشكل. حنا خدينا هذه المساله هذه باش نوازنوا بيناتهم بجوج. قلنا جيستيم كون اوفر كوم لو ديرني جور دان كونداني نو رون سونسيبل، كتجعلنا واعيين ولا كنستشعروش الالم المعنوي ديال اي كائن. اتر ان اتر هو كائن، ان اتر هي ان اتر كائن. اتر ممكن تخدم كفيرب، لو فيرب اتر، ولا كاوكسيليير، لوكسيليير اتر. هنا كتخدم كنون، ان نون،
l'être. كنقولوا je suis un être humain. أنا كائن بشري. الكائنات الحية les êtres vivants. OK. مثلا هنا نزيدها un être vivant كائن حي. كمل. دونك هنا هذا العباره هذه باش نعبروا على الراي ديالنا هي جيستيم كون اوفر. كنظن بان كتاب مؤلف بحال لو ديرني جور دان كونداني نو رون سونسيبل، كيجعلنا كنستشعروا، كيجعلنا واعيين باش بالالم الروحي ديال اي كائن تو اتر كي سورا اكزيكوتي او نون دو لا لوا. غيكون غيتنفذ فيه الحكم الاعدام، يتنفذ فيه اكزيكوتي هي يتنفذ فيه الحكم الاعدام او نون دو لا لوا، باسم القانون. هذه فكره. نزيدو مساله اخرى دو بلوس. شنو هي دو بلوس هذه؟ دو بلوس باش كتضيف فكره بالاضافه الى ذلك. بالفرنسيه عندها اختها هي كنقولوا بالفرنسيه دو بلوس او لا اون اوتر، هي بالاضافه الى ذلك. اذا بالاضافه الى ذلك en lisant ce roman وحنا كنقراو هذه الروايه هذه كيفاش كنكتشفوا on découvre que la justice، كنكتشفوا ان العداله، لا جوستيس هي العداله، العكس ديالها هي الظلم، لانجوستيس. هي دي لا جوستيس. لا جوستيس الفرنسيه عندها جوج المعاني. عندها المعنى ديال العدل، الضد ديالو لانجوستيس، الظلم. كنكتشفوا اون ليزون سو رومون، وحنا كنقراو هذه الروايه كنكتشفوا اون ديكوف كلا جوستيس، ان العداله هنا بالمعنى ماشي ديال العدل، هنا بالمعنى ديال العداله يعني النظام القضائي. كو لا جوستيس اي بارفوا شي احيانا، هي احيانا اي بارفوا انجوست، احيانا ظالمه. que la justice est parfois injuste تجاه شكون؟ envers des êtres innocents، تجاه كائنات، تجاه أشخاص أبرياء. هنا envers عبارة زوينة بالفرنسية هي envers vis-à-vis de، تجاه، تجاه. دونك اون ديكوف نكتشف ان العداله هي احيانا بارفوا احيانا بارفوا quelquefois des fois شي كان احيانا. بحال الانجليزيه sometimes هي هذه parfois احيانا. الضد ديالها هي دائما toujours généralement عموما. واخا on découvre que la justice est parfois injuste، لأن العدالة أحيانا غير عادلة تجاه أشخاص أبرياء. شكون هما أشخاص أبرياء؟ كنقصدو زعما الأقارب ديال ديك المحكوم عليه بالإعدام اللي غيبقاو بلا سند مادي وسند روحي ولا معنوي ولا سند عاطفي. لي بروش دو كونداني. هنا في لابواطا في لو ديرني جور دان كونداني عندنا غيخلي بنته تكون بنته معرضه لانها ما يكونش عندها اب، وعائلته مراته ومو ما غيكونش عندهم السند، ما يبقاش اللي يعاونهم لا ماديا ولا معنويا. كاين هذا المثال في لو ديرني جور. الا بغينا نزيدو مثال داخل راه ما نقولوا راه نموذج، نتوما مطالبين تكتبوا بهذا الشكل بالضبط، ولكن هذه فرصه باش بنادم يضبط الكلمات ويشوف ان راه الانشاء راه كيتكتب بواحد الشكل، وممكن يكتب هذه الكلمات راه بزاف التلاميذ عارفينهم، يعني ممكن انه يكتب بهذه الطريقه هذه، ماشي شي حاجه اللي زعما خارقه للعاده، غير انه يمشي بواحد التسلسل منطقي ويحترم ما امكن الروابط المنطقيه. نكملوا. واخا الفكره شنو هي هنا؟ شوف كنظن ان كتاب بحال هذا بحال لو ديرني جور كيجعلنا حاسين بان لا دولور مورال ديال كبيره بزاف ديال واحد الانسان اللي كيتنفذ فيه الحكم باسم القانون. جميل. بالاضافه لذلك
وحنا كنقراو هذه الروايه كنكتشفوا اون ديكوفر كو لا جوستيس ان العداله شي مرات غير عادله تجاه الابرياء، بحال ديك الاقارب ديال دابا حنا فكرنا هنا في الاقارب ديال لو كونداني، ولكن ما فكرناش في الاقارب ديال هذاك اللي هو اللي جات فيه الجريمه، هذاك الضحيه ديال لو كونداني. كيف اللي غنجيبوها دابا هنا؟ غنقولوا لاحظوا هنا درنا جيستيم كو، هنا غنديروا ولكن هي ولكن راه ماشي الذهب هنا، ماشي لا، هنا راه رابط منطقي. كيتسماو دوك لي كونجونكسيون دو كورديناسيون. مي او اي دونك اورنيكار؟ بحال مي ولكن. Je crois qu'avant de s'opposer aveuglément à la peine de mort, on doit penser aux victimes qui ont perdu la vie à cause d'un criminel. من الفكرة je crois، ولكن أظن أن احنا قبل ما نعارضوا بشكل أعمى avant de s'opposer نعارضوا بشكل أعمى، هنا aveuglément جاي من aveugle هو أعمى، أعمى، وتما جاي aveuglément بشكل. كاين شي واحد كيعارض بشكل أعمى، il s'oppose aveuglément، ولا كيدير شي حاجة بشكل أعمى، il fait quelque chose aveuglément بلا ما يفكر، بلا ما يتأنى، بشكل أعمى. دونك avant de s'opposer، أظن أن احنا je crois avant قبل ما نعارضوا بشكل أعمى الحكم بالإعدام، on doit penser، خصنا نفكروا aux victimes، نفكروا في الضحايا qui ont perdu la vie، اللي فقدوا الحياة ديالهم بسبب واحد المجرم. يعني هذا الحكم الإعدام شي مرات ديك المجرم راه كيستحق له حكم الإعدام. هنا هاد ليكسبرسيون اكريت هي باش كنا عبرنا واحد الرأي ديال اللي حاولنا نكونوا متوازنين. الحكم الإعدام راه قاسي، ولكن شي مرات راه كيكون صالح وكيكون منطقي في حق شي وحدين اللي اقترفوا جريمة كبيرة، وبالتالي دونك لي جون كي كوميت ان كريم غراف بارفوا ils méritent la peine de mort. طبعا ممكن انكم تعبروا على رأي 100% ضد لا بين دو مور، ممكن، او لا تعبروا على رأي 100% مع لا بين دو مور وتعتبروا ان راه خطأ، ان خص الدول ما تلغيش هذا الحكم هذا. نتوما عندكم الاختيار. هذا هيك اقتراح ديال نموذج الانشاء. نتمنى انه يكون نفعكم وتكونوا كتبتوا الكلمات ونكون كنت واضح في الشرح ما امكن، وعلى ما ان شاء الله يكونوا نفس دروس اخرى بنفس الشكل وبنفس التفاصيل. الله يوفقكم.